السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ والتلميذات في قناة الفيزياء ببساطة، ومرحبا بكم في فيديو جديد. إذا في هذا الفيديو غنشوفوا لا كوريكسيون دو بروميير كونترول دو لا فيزيك تخوازيام اني كوليج. دونك قبل ما نبداو بغيت نذكر بأنه كاين عرض تميز كيشمل أيضا الثالثة إعدادي، راه بديت الخدمة معاهم شي شهر هادي، راه دابا وصلنا في لي كونترول. فاللي بغى ينخرط يعرف طريقة العمل طريقة الاشتغال، راه كاين واحد لا فيديو في القناة غادي نخليه لكم في الوصف ديال هذا الفيديو هذا، وراه كاين في القناة. دخلوا على لي فيديو تلقاوه ما قبل آخر فيديو كاين عندي تقريبا من هذا الفيديو هذا. وبالنسبة للعرض فيه الثالثة إعدادي والثانية إعدادي والأولى إعدادي وجدع مشترك خيار فرنسية. فاللي بغى يستافد من العرض فمرحبا، ممكن أنه يتواصل معايا عبر الواتساب. راه نخلي لكم النمرة ديال الواتساب الخاصة بالعرض ديال التميز، غنخليها لكم في التعليقات في هذا الفيديو هذا اسفل الفيديو. دونك غادي نبداو بالاكزرسيس نيميرو 1. عندنا عليه 8 النقط. كيسيون نيميرو 1، ريبون بار فري او فو، يعني هنا نجاوبوا بجواب صح او خطا. لو كويفر اي ان كولور روج بريك، يعني لو كويفر هو النحاس عنده واحد اللون احمر اجوري. دونك هنا واش هادشي صحيح ولا لا؟ بيان سور فري، لان دي بروبريتي دو كويفر سي سون كولور روج بريك، دونك هنا غنديرو فري. B, le PE, c'est-à-dire le polyéthylène, flotte sur l'eau douce, bien sûr vrai. Il a les propriétés de polyéthylène, par exemple, l'un des types de plastique. Question ou bien phrase C, un électron porte une charge positive. Bien sûr, on a faux. أسئلة ديال الدرس لأن les électrons admis une charge négative. كتكون عندهم واحد la charge اللي هي négative. Le zinc est attiré par l'aimant. Faux. Pourquoi? Parce que le fer, le métaux de fer, c'est lui qui est attiré par l'aimant. Donc, on a un faux. Question numéro 2. Complétez les phrases par les mots suivants. هنا بزاف ديال الكلمات، noyau, matériaux, électrons, etc. غادي نوضعهم في المكان المناسب. Donc نبداو. Les trois classes principales matériaux utilisés au quotidien sont les plastiques et les. Donc ثلاثة المواد الأساسية اللي كنستعملو، كاين البلاستيك، كاين الزجاج، وكاين الفلزات. دونك لي بلاستيك اي لي فيغ هما المواد الزجاجية، هاهي عطاوها لينا هنا. اي لي ميطو هما الفلزات بحال قلنا الحديد، النحاس، اكسيتيرا. اي لي ميطو مزيان. بي لاتوم، دونك هادو حيدناهم. لاتوم اي كونستيتيي دان، باش كتكون الذرة. L'atome est constitué d'un noyau, كيكون واحد لو نوايو، كيكون les électrons tournent autour du noyau. Donc d'un noyau، فين هي نوايو هي هادي، et des électrons، bien sûr les électrons تا هما، et des électrons. هاد les électrons tournent autour du noyau, bien sûr forment un nuage électronique. يعني كيعطيونا واحد nuage électronique. Question C. On peut fabriquer le même objet avec différents، يعني نقدروا نصنعوا نفس الجسم انطلاقا من مختلف المواد. On peut fabriquer le même objet avec différents matériaux. Avec différents matériaux. هي هنا matériaux. Donc exemple chaise en fer, chaise en plastique par exemple. D, le et le nombre de charges positives dans le noyau. شنو هو le nombre de charges positives dans le noyau? Bien sûr, on a le numéro atomique. Le numéro atomique. Donc, dernière phrase, le triangle signifie que le plastique est recyclable. يعني recyclable يعني قابل إعادة التدوير. recyclable قابل لإعادة التدوير. Question numéro 3. Cochez la bonne réponse. إذا نختار واحد الجواب اللي صحيح. CU de plus et l'atome de cuivre qu'il y a. هاد CU de plus هي l'atome de cuivre bien sûr هو CU، ولكن شنو وقع ليها؟ تحولت ليون دو بلس. دائما إلا شفتو بلس، قاعدة تبعو معايا هنا، دائما إلا شفتو بلس كنعنيو بها بيردي، يعني هاد لاتوم هادي فقدات دي زيليكترون. إلا شفنا الموان غاني. فهم؟ دونك عقلوا على هادو، بيردي بلس غاني. دونك هنا عندنا دو بلس يعني بيردي دو زيليكترون، دونك غاني لا بيردي دو زيليكترون. دونك هذا هو الجواب الصحيح.
la charge d'un électron est les électrons عندهم la charge moins E هذه هي la charge ديالهم moins E ماشي plus E وهاد E ناقص c'est le symbole de l'électron الرمز ديال l'électron. Question 4 relié par flèche. donc هنا دائما اللي عطاكم يعني تسالوا بسهم قراوهم كلهم. عندنا S2 moins Fe2 plus Fe. On a atome perdu 2 électrons, de gagner 2 électrons, atome. غادي نبداو بالاتوم c'est très simple. هي Fe c'est l'atome de fer. donc بقاو لينا هاد الجوج. اشنا قلنا على الموان كنعنيو بها gagner. مفهوم. donc غادي نشوفوا هاد الموان هي لو soufre, l'atome de soufre bien sûr gagner. donc غادي نجيو هنا automatiquement on a perdu 2 électrons راه بحال المثال اللي شفنا قبل. donc هاد الكيسيون راه كيكون سهل. on passe à l'exercice numéro 2. compléter le tableau. عطاونا واحد لو طابلو هو هذا غادي نحاولوا نملؤوه. هنا لي زانيون وهنا لي كاتيون. بالنسبه لي زانيون توجور كيكونوا نيجاتيف كتكون فيهم اشاره ديال الموان ولي كاتيون كتكون اشاره ديال بلس. باغ اكزومبل سي دو بلس سي ان كاتيون يعني فيه بوزيتيف. عقلوا عليهم. ها هي هنايا بلس كاتيون الموان انيون. اذا نحفظوهم غير هكا باش ما تلفوش. دونك غادي نبداو. mono atomique. شنو كنعني mono atomique c'est-à-dire c'est ion composé d'un seul type d'atome. donc كاين واحد لو تيب ديال l'atome. مفهوم. mono atomique. polyatomique فيه بزاف ديال لي زاتوم. باغ اكزومبل عندنا H plus يعني كاتيون. دونك غادي يكون في هاد الجهه. ولكن فينا نحطو واش المونو اتوميك ou bien polyatomique. bien sûr غنحطوه في المونو اتوميك parce que il constitue d'un seul atome. يعني في واحد l'atome اللي فيه هي ديال الهيدروجين. مفهوم. دونك نمشيو NH4+ هذا يعني سي ان كاتيون بيان سور لان فيه بلس. ولكن بولياتوميك لان فيه بزاف ديال لي زاتوم لاتوم دازوت اي ديدروجين. دونك NH4+. مفهوم. هاد 4 خصها تكون لتحت هنايا. Cl- هنا الموان دونك سي ان نيون. دونك هاد لانيون مونو اتوميك لان فيه واحد لاتوم سي لاتوم دو كلور. لان هاد ال هادي راه مينيسكول. دائما الا كان حرف الثاني مينيسكول دونك سي ان اتوم. Na plus la même chose c'est un atome mais cation monoatomique. SO4 SO4 polyatomique. وهنا الموان سي ان انيون دونك غنحطوه هنا. S2- هيكون هنا monoatomique. HCO- bien sûr polyatomique هيكون هنايا. dernièrement Mg مغنيسيوم ليون دو مغنيسيوم هيكون هنا Mg2+. لان ديما كتشوفوا مينيسكول تانية عرفوا بانه سي monoatomique. donc question 2 classer les mots suivants selon le tableau ci-dessous. donc هاد الكيستيون هذا اللي جاوبنا عليه في الاول راه مهم جدا. راه تلقاوه بزاف في التمارين وفي الامتحانات. Question 2. Classer les mots suivants selon le tableau ci-dessous. donc عندنا هنا quelques mots غادي نحاولوا نحطوهم هنا. هنا كور يعني اجسام. ماتيريو المواد دونك قسمينهم الفلزات. ميتو كنعنيو بها فلزات يعني بحال شكل المعادن. بلاستيك هنايا. مفهوم. دونك نبداو فيغ. لو فيغ بيان سور ماتيريو الحديد غنحطوه هنايا في لي ميتو. فواتور سياره بيان سور كور. bien sûr c'est un corps qu'on peut utiliser dans la vie quotidienne. polystyrène نوع من البلاستيك هيكون هنا polystyrène. aluminium هيكون في هاد الجهة. دونك هنا الجواب سي تري سامبل ما صعيبش بزاف. on passe à la partie 3. le numéro هذه اللي مهمة وهاد لا بارتي 3 ركزوا عليها بزاف راه بحال هكا كيتحطوا الامتحانات. le numéro atomique d'atome de l'aluminium Al est Z égale à 13. donc le numéro atomique de l'aluminium Z égale à 13. question numéro 1. donnez le nombre des électrons dans l'atome de l'aluminium. ركزوا معايا مزيان. كيتسمعوا لو نومبر دي زيليكترون بالعربيه عدد الالكترونات. هذا العدد كيكون عباره عن عدد ما كنديروش ناقص 11 ناقص 12 ناقص 13 لا هو لو نيميرو اتوميك. دونك هذاك الزد اللي كيعطونا هو لو نومبر دي زيليكترون. عقلوا عليه. زد كيكون هو لو نومبر دي زيليكترون. دونك شحال هو الزد هنا لو نيميرو اتوميك سي 13. دونك لا ريبونس دو لا بروميير كيستيون Z égale à 13. دونك غتكتبوا غير 13. Question 2. Déterminer la charge des électrons d'atomes de l'aluminium. Donc, on a la charge des électrons. Les électrons, on la charge QE égale à moins ZE fois E. Z est le numéro atomique. Donc, Z égale à 13. Donc, on dit le moins 13 E.
مفهوم moins 13E هذه هي la valeur ديال la charge des électrons. Question 3 déterminer la charge du noyau. Donc هنا نحسبوا la charge du noyau غادي نديرو Q N كيتسمعوا en fonction de E يعني في النتيجة النهائية خصنا نخليو هاد E هذا داكشي علاش كنعنيو بها en fonction de E. Donc la charge du noyau Qn égale à plus Z fois E est égal. Z c'est le numéro atomique ou bien le nombre des électrons égale toujours 13 donc plus 13 E. وضروري نخليو هاد البلس راه مهمة كنخليوها مفهوم واخا 13 هي زائد 13 ولكن حنا كنهضروا هنا لي شارج الشحن. Question 4. Calculer la charge de l'atome de l'aluminium. Donc la charge totale QA égale à la somme de la charge du noyau plus la charge des électrons égale à plus 13 E plus moins 13 E, ça fait 0. Donc toujours la charge de l'atome reste nulle يعني كتساوي صفر. toujours nul ديما تلقاوها صفر الا لقيتو ما نقدروش صفر في لا شارج ديال لاطوم عرفوا بان عندكم شي خطا. Question 5. L'atome d'aluminium a perdu 3 électrons pour donner l'ion de l'aluminium. وهنا ردوا البال دائما كي توصلوا لهاد لابارتي ديال لي زيون حاولوا تفهموا مزيان شنو بغا يقصدوا هنايا. l'atome d'aluminium perdu ردوا البال شحال 3 électrons دونك هذه خصكم تسطروا عليها مهمه جدا دونك غادي نعرفوا علاش مهمه. دونك هنا عندنا لاطوم ديال الالومنيوم غنشرح لكم كاع هنا نرسموها. هنا عندنا لو نوايو هنا عندنا السحابه الالكترونيه لو نياج الكترونيك. هاد لا نياج الكترونيك ديال لاطوم ديال الالومنيوم شنو وقع ليها بيردي 3 الكترون فقدات شحال من الكترون 3 ها واحد ها جوج ها 3 دونك بيردي 3 الكترون. شحال اصلا كان عندها ديال لي زيليكترون شحال هو الزد كان 13 دونك منين فقدت لينا 3 ديال لي زيليكترون شحال يولي عندها يولي عندها 10 لان هاد لاطوم ديال الالومنيوم تحولت ليون دونك غادي نهضروا عليه من بعد الرمز. دونك زد ايكال 10 مفهوم. دونك ديتيرميني لا شارج دي زيليكترون. دونك الا بغينا نحسبوا لا شارج دي زيليكترون نديرو كي او toujours la même relation Z moins ZE ولكن هنا ردوا البال Z c'est le nombre des électrons de l'ion. شحال هو le nombre des électrons de l'ion هو 10. علاش 10 لان فقدت لينا هاد لاطوم 3 électrons وديجا كانوا عندنا 13 دونك هنا غادي نديرو moins 10 E فهم. Donc on passe à la question B. Déterminer la charge des noyaux de l'ion de l'aluminium en fonction de E. هنا فين كتغلطوا كتكتبوا la valeur ديال la charge du noyau égale à plus Z fois E égale. ولكن هنا ردوا البال ما كنديروش زائد 10 علاش لان الزد هذه ديال لاطوم علاش لان لو نوايو ما نسيناش واش هذا لو نوايو هذا قلنا فقد ولا اكتسب هذا اللي في الوسط ما هضرناش عليه شنو ولا تفقدوا لي زيليكترون ما اللي تفقدوا لينا دونك لا شارج دو نوايو توجور ريست فيكس سواء لاتوم سواء ليون ما كتغيرش كتبقى لا ميم فالور كتبقى عندنا لا ميم شارج دونك هنا بلس زد او ايكال بلس 13 او ديك لا فالور اللي لقينا في الاول ها هي يعني لا شارج ديال لو نوايو سواء ليون او بيان لاتوم راه بحال. Question C. Déterminer la charge de l'ion. Donc la charge de l'ion شنو كنديرو كنجمعوهم كي U égale les électrons plus le noyau. Donc غنجمعوهم غتعطينا moins 13 E pardon moins 10 E plus 13 E égale à plus 3 E. Donc la valeur de la charge de l'ion c'est plus 3 E. مفهوم. On passe à la question D. Écrire la formule de l'ion de l'aluminium. Donc غادي نكتبوا la formule ديال l'ion ديال l'aluminium. بالنسبه لليون دو l'aluminium perdit 3 électrons donc الا بغينا نكتبوا la formule ديالو كنديروا Al ديال l'atome شحال فقد 3 électrons دائما perdu كنديروا بلس ديجا قلتها لكم هنايا ها هي شفتوها دونك دائما البيردو كنديرو البلس غاني موان دونك شحال فقد 3 électrons فهم. دوني لو تيب دو سيت ايون لو تيب ديالو بيان سور كاتيون علاش كاتيون دائما كيتشوف باسكو البيردو بيان سور 3 électrons وكي تشوفوا هنا بوزيتيف ها هي عرفوا بانه كاتيون دونك كاتيون بيان سور مونو اتوميك فيه واحد الذره اللي هي ديال الالومنيوم مونو اتوميك فهم. Donc on passe à l'exercice numéro 3. Un fil électrique qui est constitué de deux matériaux A et B cuivre bien sûr هذا البي هذا هو الكويفر هو النحاس. دونك كما كتلاحظوا في هذه الصوره اللي على اليمين
Question 1. Quelle est la couleur du matériau B? شنو هو اللون ديال الماتيريو B? Bien sûr, هنا راه باين الجواب rouge brique. أحمر أجوري. Rouge brique ديال le cuivre. Question 2. À quelle famille appartient le métaux B? Bien sûr, appartient à la famille des métaux. Déjà شفنا هاد الكيستيون كنظن في الأول. شفناها في exercice 1. Question 3. Quelle est la propriété électrique de matériau B? هاد le matériau B شنو هي la propriété électrique؟ شنو هي الخاصية الكهربائية اللي عنده؟ Bien sûr, conducteur de l'électricité، يعني موصل للكهرباء. De l'électricité. Question 4. On brûle le matériau A، يعني كنحرقوا هذا الماتيريو A à la flamme et couleur vert، يعني اللهب كيولي لون اللهب خضر vert. Quel est le nom de ce matériau A؟ Bien sûr هذا هو le PVC، polychlorure de vinyle. نتوما تكتبوها هنايا polychlorure de vinyle. Donc راه سهل لأن l'un des propriétés de polychlorure de vinyle c'est la flamme toujours devient couleur vert. Donc la dernière question B, donnez son symbole. Le symbole de PVC بالنسبة للPVC الرقم ديالو toujours 3. عقلوا عليه الرقم ديالو symbole هو 3. مفهوم؟ اذا هادشي اللي كاين تقريبا في هاد ليكزارسيس 3 راه ساهل ما صعيبش بزاف. بالنسبه للكونترول راه ما صعيبش بزاف، خصنا شويه ديال المراجعه. تقريبا هادشي اللي كاين. اذا الى هنا نصل الى نهايه هذا الفيديو، واتمنى لكم التوفيق في الامتحان، في اجتياز الامتحان الاول ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.